السلام عليكم les gamers sur PC ولا sur console، مرحبا بكم كاع and let's play. Bon، اليوم vidéo un peu spéciale. غادي pour la première fois نسيو un jeu VR، la réalité virtuelle تاع la PS4. Bon، sans tarder نبدو، parce que بال casque ماني نشوف والو، ماني مخلي شوية les espaces. Bon، كيما راكم تشوفوا رانا في وسط la réalité virtuelle. هاد le jeu سموه Superhot VR. Bon، انا هاد le jeu déjà لعبتها avant، كملتها. دروك هادو les disquettes اللي راكم تشوفوهم هنا، نشوفوا لي تبوجي مع هادوك، غادي نبلاصوهم. كي تبلاصيها c'est-à-dire تدخل في niveau déjà درته. Try not to die. لا بالي لا بالي، كي شغل هذا ال jeu وحدين يقعدوا يتيروا عليك وانت ها نسيت ال casque هذا بلاصيه. شنو نوخروا هذا الخيط منه. هاتي، ايوا يعطوك كابوس اخويا. هاي ام زي اي عندك، يعطوك شنو appareil photo تقايس بيها. عندك واحد جاي منه ويعطيه، كي تبوجي هو غير توشيك انت ثاني تموت، شغل انت ثاني تاع الزداج. راكم تشوفوا يدك انا. Bon، اعطيه في الوجه. وهذا تكيه ها ولا سلاح كاني Fortnite ني بابجي. تحية Superhot مالك. ويعطيه ويعطيه ويو احساس تاع Matrix، راك فاهم؟ يا مجبتهاش فيه. ايوا ويدي لا. Bon، tracking PS 4 toujours فيها tracking شوية عيان، ماشي كيما ال VR تاع ال PC. ايوا يعطي في الكرع. والراجي هذاك هيا ندو هيا في الكرع. Superhot هادي زعما كيفوت هاد le stage. هيا بن عمي شنو نديرو دروك؟ بالراس عندك تما stage لتحت اللي راه لتحتو. راني نشوف لتحت SMG. شنو نديرو هنا؟ نجدو غاية. Hop يا خويا لا ابن عمي يا شو هذا؟ ايا هاك مت ابن عمي. C'est pas grave، ما تقوليش نعاودو كاع نبدي، نعاودو غير stage. اش كاين دروك؟ عاودنا كاع. Bon، هذا غير un petit essai. Bon صح، نزيدو une disquette وحده اخرى، نبدلو شوية. Speed run real time. Bon هادي غير باش عمي السرعة غير لداخل نيشان. صح casque ديرة. هادي هذا stage جديد. هيا وراهم جماعة الخير. عندك رصاصة، هي قد ما تبوجي. شو نرخفها عليه؟ يو من عمي. ايوا حسبت السلاح كمل. عندك اخويا شولاد الراس. ويا shotgun. آي آي والله العيد. يعطيه يعطيه. الهضرة شغل كي تحفظ 16 تكمل معاهم بالخف. في الراس عندك هادي. هيا فوتي. واحد راه هنا واحد راه هنا. شتو الحرب كي واعرة، ايماجينكم بصح تغفل تتغوفل. هيا في الصدر. الهضرة. عطيت هذا في بلاصة واعرة. يا shotgun عندك شحال محبة في الكرش. الهضرة. شربوا شوية قهوة. في العين، عبالك تحس في العين. اي bon نريحو شوية، عبالك تعيي. انا c'est-à-dire record وكاع. هيا يا جماعة، على بالي جا اما جهة راني. هيا يا جماعة، à plus tard.